اهلا وسهلا حبيباتي، نتمنى ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في الفيديو تاع اليوم حبيت نشارك معكم وصفه بمناسبه شهر رمضان الكريم. ان شاء الله يا ربي يدخل علينا بالصحه والهنا. هذه الوصفه مشهوره جدا في تركيا وخصوصا في شهر رمضان. لكن قبل ما نبداو الوصفه تاعنا خلوني نرحب بجميع المشتركين ونقول لكم مرحبا بكم ومرحبا بالجميع. نتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا في صحه جيده. الوغ كما قلت لكم ندخلوا في الوصفه تاعنا على بركه الله. الوصفه تاعنا اللي هو اسمه رمضان بيدام، يعني الخبز هذا مشهور فقط في شهر رمضان. واش راح نحتاجو؟ انا كيت بهذا الكاس نحتاجو كاس حليب دافئ، كاس ماء دافئ، ملعقه سكر، ملعقه ونص ملح، ملعقه كبيره تاع خميره. انا عندي هذا الباكي ما يعادل 10 غرام، يعني ملعقه، وأربعة ونص كيس تاع الفارينه. انا فقط راح نزيد له ربع تاع الكاس تاع الزيت هذايا. الوغ نبداو تحضير الوصفه ديالنا. الوغ في وعاء نحطوا الحليب الدافئ ديالنا ونزيدوا معاه الماء وملعقه السكر والكيس تاع الخميره ديالنا. كما قلت لكم هذا الخبز مشهور جدا في تركيا وخصوصا في رمضان. وهذا الخبز اصلا تاع شهر رمضان، فنحركهم هكا ندوبوا الخميره ديالنا. اولا قلت لكم مشهور في شهر رمضان، يعني هذا طوابير خصوصا قبل الاذان على الخبز هذايا، يعني يصنعوه فقط في شهر تاع رمضان. ان شاء الله يا ربي يخلينا رمضان بالصحه والهنا، وان شاء الله نكونوا لا فاقدين ولا مفقودين فيه. الوغ هكذا ندوبوا الخميره تاعنا، نخلوها واحد 10 دقائق تتفاعل فقط، ومن بعد نكملوا باقي الوصفه. الوغ حبيباتي كما راكم تشوفوا بعد ما ضافت الخميره ديالنا، الان نبداو نضيفوا في باقي المكونات ديالنا. الوغ نضيفوا الزيت اللي قلنا عليه، نحركوها هكذا جيدا. والان نبداو نضيفوا في الطحين ديالنا، هو ما يعرف عندنا احنا في الجزائر المغرب العربي كامل يعرف اسم الفارينة او هكذا. نبداو نجمعوه في العجين ديالنا. العجينه تاعنا تجي خفيفه ما تجيش ثقيله، يعني تجي تلاصق في اليدين هكذا. كمان هنا عندي 4.5 كيسان تاع الفارينة هكذا بهذه الطريقه. عفوا نضيف الملح، نسيتو كامل هكذا. نبداو نجمعو في العجين ديالنا. الوغ هذه هي العجين اللي تحصلوا عليها. انا دهنت يدي بشويه زيت هكذا باش نقدر نتحكم في العجينه تاعنا، لانه شوفوا العجين كي يكون يتلاصق من المستحسن انه ما نكتروش الفارينه، نديروا فقط شويه زيت هكذا باش يساعدنا في العمل كي نكونوا نخدموا فيه. هكذا نعجنوها غير شويه ماشي بزاف، واحد المده دقيقه فقط هكذا، ونكرروها ونحطوها. انا هنا دهنت الريسيبيون تاعي، نحطوها هكذا ونخليوها تتخمر بهذه الطريقه هكذا. نخلوها ترتاح يعني تتخمر لنا، ومن بعد نكملوا الباقي. حبيباتي الخبز ديالنا راهو يخمر. الوغ حبيت نشارك معكم يعني العشاء ديالنا. هي وصفه انا كليتها عند وحده صاحبتي تركيه وعجبتني بزاف. واش راح نحتاجو هنايا شيفلور او الزهره هنا يسموه، مقطع هكذا بهذا الشكل، قطع صغيره ماشي مفور. ونحتاجو حبه بطاطا مقطعه هكذا مكعبات صغيره، حبه جزر نفس الشيء مقطعه بهذا الشكل، حبه فلفل اخضر، ثوم وبصل، وطماطم تاع مصبره، ونحتاجو فلفل البهارات. دوك نقول لكم واش نحتاج. الوغ حطينا قدر على النار، حطيت فيه الزيت. واش نديرو؟ اول حاجه نبداو بها هي الجزر ديالنا. نحطوا الجزر تاعنا يتقلى هو الاول، باسكو كي نقليو الجزر في الزيت يعطينا واحد اللون هايل. الوغ نبداو به هو الاولاني، نقليو
هكذا. الان حبيباتي نضيفوا البصل ديالنا والفلفل هكذا، الخضر والثوم نضيفوا حبة البطاطا ديالنا معاهم ونخلوهم يتخلاو مع بعض. الان كما دايما في العاده نسحب الخضر على جهه هكذا، نحط طماطم المصبره ملعقه كبيره، يعني طماطم مصبره، ونحلها في الزيت تاعنا هكذا. الان هكذا نضيف الان الشيفلور ديالنا او الزهره بهذه الطريقه هكذا. نحركهم جيدا. الآن نضيف الماء الساخن هكذا، فقط قسمة كما دائما نقولكم انهم يتغطاو هكذا بهذا الشكل. نحركو نشوفوا الى راهم كامل متغطي، اي هكذا، يعني هذا هو الماء. الان ندوزو للبهارات تاعنا. واش راح نحتاجو بابريكا ملعقه، ونحتاجو فلفل اسود، ونحتاجو الى الكمون، شويه تاع الكمون، هذا فقط اللي نحتاجهم. وهنا نضيف معهم قطعه تاع مرق الدجاج هذا، نحركهم جيدا ونخليهم يطيبوا، غير تغلي نقصلهم من النار ونخليها. حبيباتي هذه اللي باش نديرها للخبز. هنا عندي صفر حبه بيض، زدت له شويه حليب وشويه ملعقه تاع زيت، ونخلطهم هكذا كاملين. هذو اللي باش ندهن بهم الوجه تاع الخبز. شوفوا العجينه تاعي هاي خمرت هكذا ما شاء الله طلعت. الان ناخذ سنيوه نحط فيها ورق الخبز ديالنا هكذا، ونحلو فيها العجينه ديالنا بهذا الشكل هكذا. تقدروا ديروهم اوفال، لا عندكم سنيوه مدوره يعني طويله، ولا تحبوا ديروهم هكذا في سنيوه تكون مدوره. كلهم هكذا تكون العجينه كامل بالتساوي بهذا الشكل هكذا. حاولوا انه ما نركوهاش بزاف، ما نخليهاش تشونا لانه تزيد تخمر هكذا بهذا الشكل هكذا. ناخذ الاطراف تاع الصباع ديالنا هكذا ونجهنا ونبداو نديرو هكذا بالاطراف تاع الاصابع ديالنا بهذا الشكل هكذا، على شكل دائره هكذا هكذا. وهنا نواسيلهم هذا الشكل هكذا، هنا تاني هكا بهذه الطريقه هكذا، وندهنها هذاك البيض ديالنا والزيت اللي كنا قلت لكم عليهم بهذا الشكل. نزيد نخليها تخمر واحد 10 دقائق لو طون لي يسخن الفرن ديالنا، ونرشو عليها السانوج هكذا والجلجلان هكذا. قلت لكم نخليوها تزيد تخمر
لطون لي يسخن الفور ديالنا. هذا هو الشكل. الان ندخلها للفرن حتى تطيب ونوريها لكم. شوفوا هذا هو القوام ديالها. الان نطفي عليها ونخليها دوك نوريها لكم في صحن التقديم. هذا هو الخبز ديالنا بعد ما طلعته من الفرن. الان راح نخليه يبرد ونقطعه ونوريه لكم كيفاش يجي. باتي للامانه شوفوا الخبز يجي كي القطن. شوفوا اون ديغي اكو تاكلو في القطن. شوف غطيوه وخليوه حتى يبرد باش نقطعوه. حبيباتي شوفوا هذا هو الجواز ديالنا بعد ما طاب هكذا يجي بهذا الشكل. وهذا الخبز وهذا هو الخبز ديالنا. شوفوا كيفاش يجي كما قلت لكم والله غير يجي خفيف كي القطن يشهي. هنا قلت لكم الاتراك يموتوا عليه في رمضان. هذا يعتبروه رقم 1 في رمضان. الو حبيباتي وصلنا لنهايه الفيديو تاعي. كان هذا هو اليوم العشاء ديالي شاركته معكم. عشاء خفيف ظريف يعني مع الحجر اللي رانا فيه. الو نتمنى انكم تجربوه وتتركوا لي رايكم في التعاليق. وصلنا لنهايه الفيديو. ما تنسوش الاشتراك وتفعيل الجرس. نشوفكم في فيديوهات لاحقين باذن الله. تهلاو في رواحكم في امان الله.